من أجمل الأفكار اللي ممكن تسوونها بنفسكم إذا عندكم مناسبة مواليد. كل اللي تحتاجوه إنكم تطلبوا من عند رؤى الطبيعة ميني لوشن، لأنه أساسي في تنفيذ هالشكل من التوزيعات، وريحته لا تفوتكم، وورق مقوى بهذه الألوان، وجهاز قص إلكتروني علشان نقص الشكل، ونقدر نضيف اسم المولود على التوزيعة كمان. بعد ما صممت الشكل على البرنامج نبدأ نقص الأشكال على حسب لونها في التصميم وبس، ونثبت اللوشن في النص بقطعة لاصق دبل فيس. ولو حابين تطلبوا الموني لوشن تلاقوه في متجر رؤى الطبيعة.